راح ندير معكم حلوة بزاف سهلة غير بالملعقه، وانتي درتي قهوة حلوة للقهوة تاع العشية ولا لاتاي. عندي حبه بيض، ملعقة صغيرة فانيلا، عندي 60 غرام سكر، 4 ملاعق كبيرة. راح نضيف 6 ملاعق زيت، يعني 80 غرام زيت. راح نضيف عليهم 2 ملاعق كبيرة مايزينا و2 ملاعق كبيرة زبادي. انا استعملت هذا. ملعقة صغيرة خميره حلوى، ونجمعو بالفرينه عادي. هنا غطوها بكيس بلاستيكي. حلوة بزاف سهلة هذه. انا قسمتها كرات صغار وراح نشكلهم حربوش. الاول الحربوش الاول على الحربوش الثاني، ان شاء الله يكون واضح الطريقة. هنا زيروا هذوك اللفات باش يجيكم بشكل شباب. كما تعرفوا هاد الحلوة بدون طابع. انا راح نقيس على صباعتي 4 ونقطع. حاولوا تغلقوا الاطراف تاعهم مليح باش كتدخلهم الفرن ما يتحلوش معاكم. هنا عندي سكر خشن، راح نرمد الوجه تاع الحلوة تاعنا. راح نكمل كامل الحلوة، وكنت سخنت الفرن déjà من قبل 160 150 درجه، وراح ندخلهم يطيبوا. شوفوا هنا الشكل تاعهم كيفاش جا بعد ما طابوا، زادوا تنفخوا شوية. كنت ذوبت شوكولا وضفت لها شوية ملعقة زيت، يومني عيانه. وراح ندهن برك الجوانب بالشوكولا، وهما واجدين معنا. ما تنسوش تجربوا هذه الوصفة القهوة العشية، وما تنسوش ديروا لي لايك اذا حبيتوا، ونقول لكم يعطيكم الصحة والسلام.